انا ايمان، والنهارده هعمل سباجيتي بولونيزي او سباجيتي بصوص اللحمه في مطبخ الغربه. مش عارفه اشرح لكم ازاي يا جماعه قد ايه شويه تريكات بسيطه جدا واحنا بنعمل المكرونه بتنقلها نقله تانية خالص وبتخليها حلوه حلاوه مش طبيعيه. اول حاجه عملتها جبت جزرايه كبيره وقشرتها، وجبت بصلايه كبيره وقطعتها نصين وقشرتها وقطعتها مكعبات صغيره جدا، وبعدين جبت عودين كرفس وقطعتهم شرايح بالطول، وبعدين قطعتها مكعبات صغيره برضه. عشان انجز في الجزر بشرتها على المبشره الواسعه، وبعدين عديت عليها بالسكينه مرتين عشان يبقى حتت الجزر متقطعه حتت صغيره جدا. سخنت حلة على النار وحطيت فيها معلقتين كبار زيت زيتون. اول ما الزيت سخن نزلت بالبصل وفضلت اقلب فيه لحد لما دبل. بعدين نزلت بالكرفس ووراه على طول الجزر، وزودت فصين توم مفرومين وفضلت اقلب على نار هادية قوي. ده كده البيس بتاع الصوص، يعني هو ده الاساس بتاع الطعم، وبعد كده بنبني عليه بقى كل الحاجات التانية اللي بتتحط جوه الصوص. لما البيس ده استوى جبته على جنب وزودت شوية زيت وعليت النار ونزلت 500 جرام لحمة مفرومة. واللحمة بتاخد صدمة في الزيت السخن، بدأت ان انا افرقها بالسباتشولا عشان ما تبقاش كتلة واحدة، ورحت رافعة البيس اللي هو البصل والكرفس والجزر والكلام ده كله، حطيته على اللحمة من فوق عشان ما يتحرقش في الزيت السخن. لما حسيت ان اللحمة خدت لون من تحت بدأت اقلبها هي والبيس في بعض لحد لما اللحمة كلها استوت وخدت لون ذهبي. كده اللحمة خلاص جاهزة. حطيت لتر كامل طماطم معصورة وكوبايتين مرقة لحمة عليهم معلقة كبيرة خل بلسمي، وقلبت كل الحاجات دي مع اللحمة. رجعت وطيت النار تاني وحطيت معلقة صغيرة ملح ونص معلقة صغيرة فلفل اسود وربع معلقة صغيرة جوز الطيب. ودي بقى تركاية من التركات اللي بتعمل فرق حقيقي. حطيت مكعب جبنة بارميجان زي ما هو كده، ورحت قافله على الحله وسبتها تستوي على نار هاديه جدا براحتها على الاخر. بعد ساعتين جبت حوالي 10 ورقات ريحان ولفتهم على بعض وقطعتهم شرايح رفيعه وقمت معديه عليهم مره كده بالسكينه، وهوب قمت منزلاه في الصوص وقلبته فيها. وحطيت نص معلقة صغيرة شطة وحطيت نص معلقة سكر بني. وزي كل مرة هقولكوا الملح والفلفل ده مزاج، فانا هنا دقتها وقررت ان انا هزود نص معلقة ملح ونص معلقة فلفل. نيجي بقى للسباجيتي. في حلة مليانة مية بتغلي حطيت معلقة كبيرة ملح ونزلت في المية نص كيس مكرونة، يعني حوالي 250 جرام مكرونة سباجيتي، وما حطيتش ولا نقطة زيت. المكرونة مش محتاجة زيت، مجرد تقليبة للمكرونة في المية بتخليها ما تلزقش في بعض، الزيت بيبوظها. سبتها تغلي 5 دقايق بالظبط، وخدت كوباية من المية اللي بقت مليانة نشا من المكرونة دي عشان دي هنحتاجها بعدين. وعلى طول بعد لما خدت المية رحت مصفية المكرونة ومرجعاها في الحلة تاني بسرعة بسرعة بسرعة. حطيت عليها كبشتين كبار من الصوص وشوية من مية المكرونة وقلبتهم في بعض لحد لما الصوص يقفش في المكرونة، يعني تحسوا ان المكرونة اتشربت من الصوص. هي كده بتكمل سوا اساسا. واحنا بنقلب كده ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب او فولو، وممكن كمان تلاقونا على تيك توك وعلى انستجرام وعلى يوتيوب وفيسبوك باسم مطبخ الغربة او ايمان's كيتشن ابرود. التاتش السحري بقى اللي بيخلي الصوص بيلمع وناعم وطعمه رهيب. حوالي معلقة كبيرة زبدة ساقعة من التلاجة متقطعة حتت صغيرة وبيتحطوا في الصوص يتزودوا عليه. مكعبات الزبدة دي فضلت اقلبها لحد لما ساحوا واختفوا في الصوص واندمجوا جدا مع بعض. شايفين اللمعان؟ انتوا شايفين المنظر ده بسبب الزبدة. المكرونة بتكون مستوية لما تكون طرية بس لسه ماسكه نفسها من جوه، يعني فيها حته كده بتقرش شويه. انا هنا دقت المكرونه وحسيت ان هي محتاجه حوالي دقيقه كمان سوا عشان كانت بتقرش زياده شويه. رحت مزوده لها بق كمان من الميه اللي بالنشا اللي جبناه من المكرونه وقعدت اقلب دقيقه كمان. هوبا على طبق على طول، اطلعها واحطها في الطبق. كنت محضره بقى شويه بقدونس رشتهم على الوش، واوف يا جماعه
يا لهوي، يا لهوي على الجمال. ما تزعلونيش بقى، مش عايزه اشوف حد سالق مكرونه وعامل صوص وحاطط الصوص عليها من فوق. يتقلبوا في بعض يا جماعه، المكرونه تكمل سوا في الصوص يا جماعه، الفرق شاسع صدقوني. واللحمه بقى، يعني اللحمه اللي استوت في ساعتين دي، اللي هي اصلا كل لما بتقعد اكتر كل لما بتحلو اكتر. الكلاسيكيات دي يا جماعه لما بتتظبط، الله الله عليك، الله، تحفه تحفه. لقطه الزبده اللي في الاخر دي بتنقل الموضوع حته تانية خالص. الصوص بيبقى يعني بيقولوا عليه سلكي، يعني زي الحرير. يلا باي.